هاي والله غير جبنا فيها 3 les tondeuses جدد، الحالة راهي ماشية، راهي انتيك. واش يما؟ واش وليدي؟ اسمعي يما، ما تزيديش قولي لي واش وليدي، قولي لي وليدي الحفاف يما، يعني حفاف دوكا شي احترام شي تقدير. صح. صح يما، صح. اسمعي يما، كش ما نمدلك تجيبي العيد، كاينين دراهم، ما الحالة راهي ماشية، راكي تعرفي راهي هايلة الحالة. خصتني جبه. هذا ما كان خصك غير تجيبي جبه العيد. شو هاكي يما، شوفي هاكي. ما فهمتش انا كل ما تجيش عندك وليدك حفاف كيفاش حتجيبي هذه الجبة، ولا غير راني حاير. شوفي يما هاكي، شو déjà هاكي تجيبي فيها زوج جباب يما، هاكي هام دراهم جيبي فيها زوج جباب العيد. ومزيه قولي برك مزية كي جا عندك وليدك حفاف. عن بالك يما دوك كنت نمشي برا، جات لي واحد المراة مع بنتها، قالت لي نخطب لك بنتي avocat. راكي تشوفي يما العباد الله ما ولاو يحشموا كامل، دوكا حفاف complet يخطب avocat، حفاف يما حفاف يتزوج ب avocat. C'est pas mon genre، c'est pas mon genre. والله غير الواحد وميت بالجوع. على بالك واش يما واش درتي لنا الفطور؟ شوربة. شوربة؟ كيفاش شوربة يما، كتحرشي بيا دوكا ولا كيف؟ حفاف complet ياكل شوربة، mais pas كون درتي لنا كاش جمل مشوي، غزاله مشوية. وش بيك يما، حفاف دوكا بالطبع بالشان ياكل شوربة. déjà ما ناكلش يما، على بالك ما ناكلش.